طفوها الكهرباء من هنا. انهبنا يمه، ها الاولاد، ها الاولاد، ها فزعتكم يمه، فزعتكم يمه. الله، هذا بطل، هذا بطل، هذا ابو ستوته اللي احنا نسولف عليه، ابو ستوته بالمخضر اللي هو يجي يبيع مخضر برزق يومي بسيط جدا. نزل حافي وعاف ستوته وبدا يطف ويا العالم. شنو الغيرة اللي شايليها؟ شنو اللي دا تقدموه؟ ليش دا تقدمون مثل هيجي اشياء ممكن تعرضكم للخطر؟ هذا اللي دا يصير ما يصير بكل مكان، هذا يصير بس بالعراق. وذول اهل الغيرة اللي هم موجودين بكل زمان وكل مكان ومستعدين يقدمون كل شيء. تبقى الغيرة العراقية اصيلة وواصله لكل العالم بكل الصور وبكل اللغات. يبقى العراقي ابو غيره وابو نخوه ومعطاء. ها الاولاد، ها فزعتكم، احترقنا يمه، احترقنا. ها الاولاد، ها يمه، يمه يا سواد وجهي يمه، يمه راح بيتي يمه، يمه انهبنا يمه. ها الاولاد، ها انهبنا يمه.